ما بين 1206 و 1227 قدر يحتل أزيد من 33 مليون كيلومتر مربع بواحد الطريقة رهيبة جدا، وقدر يكون أكبر إمبراطورية في التاريخ كمساحة وحدة وسماها الإمبراطورية المغولية. إلا بغيتوا تعرفوا على من كنهضروا اليوم كملوا معنا الفيديو حتى الآخر. السلام عليكم، رجعنا لكم فيديو جديد عاوتاني. صدمتونا صراحه بالتفاؤل الكبير اللي درتو لنا في الفيديو الاول، داكشي علاش قررنا نرجعوا لكم فيديو جديد ونهضروا لكم على شخصيه جديده، شخصيه اللي كتعتبر من بين الشخصيات المئة الاكثر تاثيرا عبر العالم. الشخصيه هي جنكيز خان. شكون هاد جنكيز خان هذا؟ جنكيز خان تزاد ما بين 1155 و 1162. تزاد بالضبط حدا واحد الواد سميتو اونون، سماوه تيموجين. علاش سماو هاد السميه هادي؟ باش نعرفوا علاش خصنا نرجعوا شويه اللور. باه في ديك الوقيته فاش كان هو كيتولد، بحكم انه كان هو الزعيم تاع القبيله سميتها كايا، كان في حرب ضد واحد القبيله اخرى اللي سميتها التتار، وقدر انه يقتل الزعيم ديالهم اللي كان سميتو تيموجين. داكشي علاش سما ولدو بهاد السميه هادي، بحكم انه فاش تزاد هاد جنكيز خان كان في يدو واحد القطعه ديال الدم، وفي المعتقدات ديالهم، في المعتقدات المغوليه، كانت كتعني انه غادي يخرج واحد الزعيم او لا واحد الامبراطور اللي عظيم بزاف. داكشي علاش سماو هاد السميه هادي تيمنا بداك العدو الواعر وداك العدو القاصح اللي واجهوا با، باش ديما يبقى يفكروا في الانتصار ديالو على هاد القبيله الشديده. فاش وصل جنكيز خان 9 سنين، وحده من القبائل المنافسه قتلوا ليه با. اشنو دار هو؟ نضل بالحكم على القبيله ديالو، ولكن بحكم انه كان صغير بزاف القبيله رفضت هذا الطلب وجراو عليه هو والعائله ديالو، ومشاو عاشوا في الخلا، عاشوا في الصحاري باش يعيشوا ويلقاو ما ياكلوا ويشربوا. الطريقه الوحيده اللي كانت قدامهم هي انهم يمشيو يصيدوا، ولما لقاو ما يصيدوا بطبيعه الحال كانوا كيمشيو يخرجوا يكريسيو عباد الله. حتى لواحد النهار اللي غادي يبدل الحياه تاع تيموجين، اشنو غادي يطرا؟ وحده من القبائل المجاوره غادي تخطفوه هو والزوجه ديالو، وبطبيعه الحال غادي يردوه عبد عندهم كيعني انه غادي يدوزوا عليه الدكاكه، غادي يندموا على النهار اللي تزاد فيه. حتى لواحد النهار غادي يقرر انه يهرب من هاد العبوديه اللي كان فيها، وفي هاد النهار بالضبط هذا غادي تخلق لينا واحد شاب غادي يزدهر كواحد من اقوى القاده في العالم. قدر تيموجين او جنكيز خان انه يهرب من العبوديه اللي كان عايشها. هنا بدات كتبان ليا الملامح تاع الامبراطور الجديد اللي غادي يخلق ليا واحد الامبراطوريه اللي غتحكم العالم تقريبا. هنا كيوصل لي تيموجين لعمر 20 عام. 20 عام بدا كيتفكر المعاناه كلها اللي دوزها، وكيفكر انه واحد من السلاله المالكه، يعني خصو يرجع لعرش تاع باه، خصو يخلق عاوتاني واحد الامبراطوريه او واحد المملكه جديده. هنا كيولي كيتحالف مع القبائل اللي دايره به، والقبائل اللي كانت ديجا معاونه مع القبيله ديال با. وصلنا ل 1206. هذا التاريخ بالضبط هو بدايه الامبراطوريه المغوليه، واحد هي قبائل هضبه اسيا الوسطى واللي كتسمى منغوليا، وحطهم كاملين تحت الرايه ديالو. وهنايا طلق عليه اول مره اسم جنكيز خان. جنكيز خان هو اسم الشرف اللي تطلق عليه فاش ولا حاكم عليهم. اختلفوا المؤرخين حول المعنى الحقيقي ديال اسم جنكيز خان، هناك اللي قال انها كتعني ملك الملوك، وكاين اللي قال انها كتعني قاهر الملوك. مع بدا جنكيز خان الحكم ديالو، اول حاجه دارها فكر انه ضروري ما يدير واحد القانون للناس اللي يعيشوا عليه، وكذلك انهم ما يبداوش يخرجوا على القانون، وهو ينشأ اول دستور للدوله المغوليه اللي كيتسمى دستور الياسا، اللي نظم حياه الشعب ديال الدوله المغوليه او الامبراطوريه المغوليه. في الاواسط ديال الحكم ديالو قرر انه يزوج ولده لبنت زعيم واحد القبيله اللي كانت محالفه مع جنكيز خان، ولكن القائد تاع ديك القبيله رفض. وهذا الرفض كانوا كيعتبروه المغول في هذاك الوقت هو عباره على واحد الاهانه لهم، او كانوا كيعتبروه كذلك تقليل من القيمه. جنكيز خان ما رضاش، ما جاه كانه قلل من قيمته، وهو يعلن الحرب عليه. دامت الحرب مده 3 سنوات، انتصر فيها جنكيز خان في الاخير ديالها. مع نهايه هذه الحرب اللي انتصر فيها جنكيز خان، توحدت ليا منغوليا كامله، وبدات كتسمى بالامبراطوريه المنغوليه او الامبراطوريه المغوليه.
في هاد 3 سنين هادي اللي وحد فيها منغوليا، جنكيز خان قتل بزاف ديال الارواح، دار مجازر كتيره خصوصا بحق المسلمين. وداكشي علاش تعرف من بعد بالرجل السفاك للدماء او الشديد البأس. من بعد ما سلم التوحيد تاع منغوليا، جنكيز خان تحت عينيه على شمال الصين، محيت كانت واحد القوه اللي هي عظمى، وبطبيعه الحال في 1211 بالضبط قدر انه يديرها تحت الرايه ديالو وتحت الحكم ديالو. 1218 قرر جنكيز خان انه يصيفط المرسول ديالو للدوله او الامبراطوريه الخوارزميه. هنا كتبدا القصه ديالنا، جنكيز خان مع الدوله الاسلاميه. الدوله الاسلاميه ما تعلمتش من داكشي اللي وقع النظيره ديالها اللي هي الامبراطوريه الصينيه. اش دارت؟ قتلات المرسول ديالو. جنكيز خان ما رضاش، واصلا هو كان من داك النوع اللي كان خصو غير علاش يتقلق، وكان ما كيسمحش في الحق ديالو. اعلن الحرب على الامبراطوريه الخوارزميه سنه 1219، دمرها، نسفها، مسحها من الارض. ما بقاتش عندي شي حاجه سميتها الدوله الخوارزميه، ما خلى فيها لا كبير لا صغير، لا دري صغير لا مرا كبيره، كلها تمسحات. هكا كيكون ضم لي عاوتاني ارض جديده اللي هي الامبراطوريه الخوارزميه. وفي هذه الفتره ديال الحكم ديالو قدر انه يحكم ولا يحتل بزاف ديال الدول، اللي من بلاد ما وراء النهر، الامبراطوريه الفارسيه، القوقاز، كييف الروسيه. جنكيز خان كان معروف انه ما كيختارش الجيش ديالو او النواب ديالو او القاده العسكريين ديالو على السلطه او الجاه او انهم داو املاك. هادشي ما كانش مسلك معاه، هادشي ما كانش كيشوف هو، كان كيشوف الخبره، كان كيشوف المهاره ديال الواحد. ومن بين اشهر القصص اللي وقعت ليه في واحد الحمله او من واحد الحرب من الحروب ديالو. كان راكب على عودو وكانوا في الحرب، واحد شويه كيشوف ان العود ديالو تضرب بواحد السهم وطاح جنكيز خان. وكون ما كانش الجيش ديالو اللي حماه، كان ممكن ان جنكيز خان تنتهي القصه ديالو هنا. من مورا مسيره الحرب، اول حاجه دارها جنكيز خان انه طالب بهذا اللي ضرب او هذا اللي طعن العود ديالو. فعلا جابوه ليه. والمفاجاه ماشي هنا، المفاجاه انه فاش تلاقى معاه ماشي عاقبه، بالعكس الصدم اللي كانوا جالسين عطاه مهمه ضابط. وهذا الضابط هذا هو اللي غيولي من بين اعظم القاده العسكريين عبر التاريخ، اللي كان خلع بزاف تاع الدول عبر العالم. من بعد هاد السنوات الطويله تاع الحروب اللي خدها جنكيز خان بالجيش ديالو تحت الرايه ديال الامبراطوريه المغوليه، برزت ديك الدوله الجديده او الامبراطوريه الجديده اللي خلعات العالم كامل وخلات الملوك كيترعدوا من الخوف منه. المفاجاه هنا انه جنكيز خان واخا كان داك الراجل الشديد داك الصعيب، ولكن واخا هكاك كان متسامح مع الاديان، كان كل واحد كيمارس المعتقد ديالو الديني بكل حريه، حيت الحروب ديالو ما كانتش حروب دينيه، كانت حروب على السلطه وعلى النفوذ. بطبيعه الحال هاد الهضره كانت على الشعوب اللي الدول ديالها انضمت للامبراطوريه المغوليه بلا مقاومه، حيت الدول اللي كانت كتقاوم جنكيز خان كان كيبيدها، كان كيدمرها وكيمحيها من الوجود بخطر. وصلت عندي سنة 27 و1200. هاد السنة اللي كانت هي عبارة على نهاية أحد الناس اللي كانوا أثروا تأثير كبير عبر التاريخ. جنكيز خان كان حس براسو أنه قرب يموت. قرر أنه يجمع المجلس ديالو ويقول لهم باش أن الإمبراطورية ديالو تقسم بين كاع ولادو وكاع حفاد. ما دازش على هاد المجلس مدة طويلة، فعلا مات جنكيز خان. كيتعتبر الموت ديال جنكيز خان من بين اغرب واعظم الالغاز اللي ما قدروش المؤرخين نهائيا يلقاو ليها حل. تتختلف من مؤرخ لمؤرخ، كل واحد كيقول كيفاش مات. كاين اللي تيقول انه طاح من العود ديالو، كاين اللي كيقول انه تصاب بسام، ولكن الارجح فيهم هو انه مات بمرض الملاريا. هدف جنكيز خان انه ما يتعرفش القبر ديالو لاسباب مجهوله لتحد ما عرفها. كاينه واحد الاسطوره غريبه كتقول انه في الموت ديالو قال لهم الا مت خذوني في الطريق، واي واحد تلاقيتو معاه ذبحوه، وفاش دفنوني جيبوا العودان وخليهم يعزفوا على البلاصه فين تدفنت باش يخبر الاثار القبر ديالي. علاش كيفاش تحت ما عرف. واخا هادشي كامل اللي دار جنكيز خان، ولكن كيتعتبر من بين الاسرار الغريبه
لانه ما وصلتناش عليه حتى شي صوره فعليه على الشكل الحقيقي ديال جنكيز خان. كاينين بزاف تاع التصاور اللي غنخليهم لكم هنا. المؤرخين كيختلفوا في الشكل ديالهم، كل وحده جات بشكل مختلف، ولكن الحقيقيه فيهم تا حد ما عرفها. كذلك ما وصلنا عليه حتى شي تمثال او منحوت او اي جداريه اللي منحوت فيها الشكل ديالو. لهذا كيتعتبر الحياه الشخصيه ديال جنكيز خان هي لغز غامض اللي ما عرفوه حتى شي مؤرخ من المؤرخين. سنة 1227 شكلت ليا النهاية ديال واحد الشخصية اللي من بين أعظم الشخصيات عبر التاريخ، اللي قدر يحتل أزيد من 22% من نسبة اليابسة على الأرض، وكذلك خلف أكثر من 40 مليون إنسان قتيل. هنا كتكون سالات لي القصه ديال جنكيز خان. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا ولو شويه ونكونوا وصلنا لكم الحياه ديال واحد من بين اعظم الشخصيات. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش جيم وسبسكرايب وخليو لينا شي تعليق.